الحمد لله ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. العظيم يا حي يا قيوم سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله والله أكبر لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة العظيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار وادخلنا الجنة مع الأبرار. بسم الله الله أكبر لا إله إلا الله والله بسم الله لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد لله. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللہ تمام امت مسلمہ کے گناہوں کو معاف فرما تمام امت مسلمہ کے گناہوں کو معاف فرما اے اللہ تمام امت مسلمہ تمام امت مسلمہ کے گناہوں کو معاف فرما اے اللہ اللہ تمام امت مسلمہ کے گناہوں کو معاف فرما اے اللہ تمام امت مسلمہ. اللہ ہندوستان کے حالات کو اے اللہ ہندوستان کے حالات کو سازگار بنا اے اللہ ہندوستان کے حالات کو سازگار بنا اے اللہ ہندوستان کے حالات کو سازگار Profesh بدرنا أسباب profesh بدر يلا بعد الله ستاريك وفائك ولا فضل. اللهم اغفر لوالدنا ولأستاذنا ولمشايخنا ولأحبابنا ولعزيز القاربين ولمن له حق علينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات إنك أنت السميع العليم. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث حي يا قيوم برحمتك أستغيث اصلح لي شأني كله فلا تكلني إلى نفسي طرفة عين اصلح لي شأني كله فلا تكلني إلى نفسي طرفة عين اصلح لي شأني إلى نفسي طرفة عين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار. آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار. الدنيا حسنة وقنا عذاب النار.
يا الله تبغى اسمع يا الله تبغى اسمع يا الله يا الله تبغى اسمع يا الله يا الله. بسم الله الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الله أكبر لا إله. بسم الله الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار.